دي جوج باش دير ال trafic هذا، وفي الاخر تزدح بنادم. 6 المليون، انا كون عندي 6 المليون. ما تبقاش تسولوني اش بان ليا، شوفوا نتوما اش بان لكم. راه ربي حتى نتوما راه عطاكم واحد 250 غرام، شوفوا اش بان لكم حتى نتوما. شنو الراي ديالك بالتحدي؟ علاش تبقاو تسولوني انا؟ واش انا اللي درت لكم شي تحدي؟ تبقاش تسولوني. خويا راه 20 مليون باش نعلمك دير الفلوس. ايوا تما عيق، ايوا عيق ولا اضمن لك. الاخ كيقول لك راه 20 مليون باش نعلمك دير الفلوس. ايوا راه ما بغيت، ايوا ونسى ولا اضمن لك 20 مليون، ولا باش ما تتابعش قضائيا، باش ما تكونش هناك متابعه قضائيه، لا اضمن لك، باش يقول لك راه انت اللي معيان. انا ما عرفتش شنو داير في هذا ال plan. المهم هي كاينه شي فلوس كثير، انا سمعت 10، دابا واحد الاخ قال 20. اخويا 20 ولا اضمن لك راه. وعلاش ماشي هنا؟ علاش في بلاد اخرى؟ علاش ماشي هنا؟ فهمتي؟ علاش ماشي في بلاد؟ علاش خصنا نمشيو حتى ليه؟ علاش خصنا نسافروا؟ علاش ما يدارش في المغرب هادشي؟ مهمتي اخويا كيفاش نبدا؟ الله يسهل عليه اللي عنده 20 مليون ولا هذا بغى يمشي يدكها، الله يسر ليه. تا مزيان ملي تيخرج يشوف شوية، شوف شوية، خرج من زعما يخرج من المغرب ويمشي يتفرج شي شوية ويرجع في حلالو، خسر واحد 20 مليون ويرجع ولا 10 المليون مالها. انا غير كنت شفت شي واحد من الناس اللي كانوا مشاو معاه تيبيع مولينيكس في المغرب. ما دابا انا تيبان ليا زعما لا كنتي غدا غادي تسافر تولي تبيع مولينيكس هنا في المغرب، حط انا 10 هكا باش نولي نتعلم نبيع مولينيكس في المغرب، راه بزاف. حيت انا خويا شفت طلع لي واحد الاشهار، راه سكرينيتو نيت راه عندي ديال واحد الاخ، طلع لي تيهضر على واحد المولينيكس، ما فهمتش انا كاع هاد الحالة 2 مليون زعما ما عرفتش مولينيكس، ما جاتني ما بزاف بزاف، لا بزاف. يعني تيبان ليا زعما بزاف نخسر هاد الفلوس باش نتعلم نبيع مولينيكس في المغرب، بزاف لا بزاف. أنا شحال خويا من مولينيكس غنبيع انا؟ شحال من مولينيكس غنبيع انا باش ندير 2 المليون في النهار؟ عرفتي شحال من مولينيكس خصني نبيع اخي؟ ودابا انا تنهضر بالمنطق، خليو انا تنهضر معاكم بالمنطق الخوت. دابا حنا ماشي مطلعينها ولا تنضحكوا، تنهضروا بصح والله. حيت واحد انتو انا ما انا اقسم برب الكعبة ما تنتابع، انا راه تيجيوني دوك السكرينات وداكشي، اقسم برب الكعبة تنحلف وانا صايم ما تنتابعش، غير متابع. راه بنادم تيبدا يصيفط ليا، وانتم براسكم كنتو تكتبوا لي في les commentaires اش بان لك خوتنا كيدخلوا 2 المليون في النهار. ايوا وملي في المغرب مولينيكس، وبالعقل اصاحبي، وبالعقل هضر معايا انا غير بلا منطق، انا هي طرقع، انا هي هضر معايا بلا منطق. تدخل 2 المليون وطالع في اشهار في المغرب تتبيع مولينيكس، وهاد المولينيكس هي اللي بغينا نديرو بها 2 المليون في النهار. حنا شحال خصك من مولينيكس اخويا؟ واخا عرفتي شحال خصني من مولينيكس؟ على شحال انا غنربح في هاد المولينيكس؟ شحال غنربح فيها؟ غنربح فيها واحد 300 درهم. شحال من مولينيكس خصني نبيع في النهار؟ شحال المغاربة غيشريو من عندي مولينيكس؟ طفاك اصاحبي، راه بصح كتهضر من نيتك ولكن طريقتك في الهضرة كتضحك. ايوا اخويا راه لا ما نضحكو اش غنديرو اخويا؟ دابا هادوك دار بهم اشهار، هما اللي غيخلصوا القديم والجديد. الله يرحم ليك الوالدين، راه كاينين معنا اللهم بارك العقول النير. وهذا الشيء بلا شي تجربه مسبقة ولا كيكش قرايه على الايكو. المهم الله يسهل. شوف الاخوان، حنا صافي اللي بغى يدير شي حاجة يديرها، الله يسهل ليه. حنا صافي دابا بقيتو تتسولوني اش بان لك، اش بان لك، حتى خليتونا نفتحوا القوس. ما انا كاع ما كنت بغيت نفتح هذا القوس. اللي بغى يمشي الله يسر ليه، اللي واكله شي 20 مليون الله يسر ليه، اللي بغى يحط 10 المليون الله يسر ليه، الله يسر للجميع، الله يسر للجميع. غير السطور ديال هادو اللي كتهضر عليهم بين لك باللي ما كاين والو في الخفاء. والله اخويا ما شفت السطور ديالهم قسما بالله، كما قلت لكم الاخوان والله الا غير متابع. انا قسما بالله انا راه غير من الزهر ربي تيرسل ليا اشارات. انا جالس اخويا كنتبع في فيسبوك طلعت ليا المولينيكس. ويلي، واش ماشي هذا هو اللي شفت قال لك حكا بغى يديه؟ ما عرفتش داك الشيء. واش ماشي هذا اللي قالوا لي الاخوان هنا في les commentaires؟ تندير live، تيبدا يقول لي اش بان لك خونا، وخونا كيدخلوا 2 المليون في النهار. What the fuck؟ هذا مولينيكس، ما يمكنش. صافي، هذا هكا هكا هكا، انا هكا شفت الموضوع. بصح كلامك. والله اخوتي انا والله ما حاسد شي واحد، اقسم برب الكعبه، انا راه عايش بخير، ما حاسد شي واحد. انا يعني هو كاين شي حوايج اللي هما بالمنطق وصافي، كاين شي حاجة اللي بالمنطق، تبقاش ترقع علينا. يعني شي حاجة بالمنطق، تبدا تطرقع علينا انت تدينا فيها دي جوج باش دير ال trafic هذا، وفي الاخر تزدح بنادم 6 المليون. انا كون عندي 6 المليون كاع من 6 والله 10 ولا 20، ما عرفتش انا اخوتي، والله ما عرفت شحال داير لها. كل واحد شي يقول لي انا في les commentaires، ولكن انا في راسي 10 ولا المهم 6 نيت. يلا اخويا، 6 المليون، 6 المليون اخويا، باش تجي انت توريني نبيع مولينيكس، what the fuck؟ وبغيت تجيك على برا باش فهمتي ديك اللعبة ديال يقجمك زعما برا غتمشي وتبهر. نقول لك ملي تقول لي، قول لي ما عندك، راك سافرتي بعدا وبدلتي الجو. اخويا راه ما درنا والو، اخويا راه ما درت والو، راه مشى ليا. او مالك اصاحبي؟ انت ديناك، عمرك انت حلمتي تركب في الطياره؟ ديناك تشم الجو، شفتي شوية الجو، شفتي ضرتي شي شويه، كاع ما كنتي كتحلم بها، عطاتك فرصة ذهبية. انا والله اخويا الله، اقسم برب الكعبة اخوتي، ياك انا صايم، ياك انا صايم، اقسم بالله لا كنحلف لكم في هذا الصيام اللي صايم، قسما بالله ما تنطلقها عليكم اخويا. ديك 6 المليون ولا 2 المليون، اقسم برب الكعبة يا خويا سيدي حطها غير في IPTV، واش في الارض تكون ها تترقع، واش معاها تتخربط. ديك 6 المليون راه غتدخل اخويا الا ما كاشيتي، انا ما راجلش الا ما كاشيتيش، الصيامي حرام عليا. انا بهاكا كنحلف لكم، اللهم الا كنتي هذيك الله اعلم، ترى فهمتي عندك شي اعاقه ذهنيه، هذيك هضره، اقسم بالله العلي العظيم.